هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه؟ أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه؟ هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه؟ أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه؟ الفائز حقا من صلى والخاسر من عنه تخلى. مت يا مبغض أحمد غلا قد صلينا اليوم عليه. نشرا نصرا لمكانته غيظا لمحارب سنته. نشرا نصرا لمكانته غيظا لمحارب سنته. رب ارحمنا بشفاعته، رب ارحمنا بشفاعته. قولوا صلى الله عليه